بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا ومرحبا بكم في لقائنا الرمضاني اليومي مع شرح كتاب الأربعين النووية. أسأل الله تعالى أن يبارك لنا في أيام هذا الشهر ولياليه، وأن يعيننا على صيامه وقيامه إيمانا واحتسابا، وأن يكتبنا جميعا وآباءنا وأمهاتنا من عتقائه من النار، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وبعد أحبتي، فلا زلنا في رحاب كتاب الأربعين النووية، نتوقف مع ما ورد فيه من أحاديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونحن اليوم مع الحديث التاسع، حيث يقول الإمام النووي عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. هذا الحديث العظيم أيضا من جوامع الكلم التي أوتيها النبي صلى الله عليه وسلم، ولقد عده بعض أهل العلم من قواعد الدين، وهو كذلك لما تضمنه من معان عظيمة يحتاج المسلم أن يتعرف عليها. فنقول مستعينين بالله عز وجل: نبينا عليه الصلاة والسلام يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه. النهي النبوي ينبغي أن نجتنبه، ولا فرق عندنا بين النهي إن وردنا على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم أو جاء في القرآن العظيم، فالكل بوحي من عند الله عز وجل وصلنا. ينهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أشياء يجب علينا وجوبا أن نجتنبها، والاجتناب هو مبالغة في الترك. الاجتناب هو أن نبتعد عن هذا المنهي، ألا نقربه وألا نأتي أسبابه. يقول الله عز وجل: ولا تقربوا الزنا، ويقول سبحانه: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه، أي ابتعدوا عنه ولا تقربوه. وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم. الأوامر التي وردتنا على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم نأتي منها ما نستطيع. الأمر دائما مقيد بالاستطاعة برحمة الله تبارك وتعالى. قال عز وجل: فاتقوا الله ما استطعتم. والنواهي نوعان، كما أن الأوامر نوعان. فالنوع الأول من النواهي نهي للتحريم، والنوع الثاني نهي للكراهة. وهذا المكروه ينبغي أن نتركه لأن الله يكرهه، ولأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يكرهه. يثاب تاركه ولا يأثم فاعله. أما المحرم فينبغي أن نتركه على كل حال وتحت أي ظرف، امتثالا لأمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. والأوامر منها ما هو واجب ينبغي أن نفعله على كل حال، ومنها ما هو مندوب ينبغي أن نحرص أيضا على فعله، لأن الله تعالى يحبه ولأن رسوله صلى الله عليه وسلم يحبه. أما الواجب فلا يترك إلا إذا تعذر فعله، ومثال ذلك الصلاة لا تترك، ولكن يؤتى بها على حسب الحال.
إن تعذر القيام لها فإن المسلم يصليها قائمة أو على جنبه في بعض الأحيان، وهكذا دائما هذه الأوامر منوطة بالاستطاعة والقدرة. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنما أهلك من كان قبلكم، أي أهلك اليهود والنصارى ومن على شاكلتهم، كثرة مسائلهم. والمسائل نوعان: مسائل محمودة وأخرى مذمومة. فأما السؤال إذا كان من أجل العلم وزيادة التعلم والتفقه في الدين فإنه محمود. قال الله عز وجل: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وأما إذا كان هذا السؤال للمجادلة وللتنطع فإن نبينا عليه الصلاة والسلام يقول: هلك المتنطعون. إذا كان تنطعا وتشددا ومن أجل المجادلة، وفي بعض الأحيان من أجل إحراج ذلك الشيخ أو ذلك العالم، فإن هذا مذموم في كل حال. وكان من أسباب هلكة بني إسرائيل. وهنا تعترضنا قصة سؤالهم عن تلك البقرة التي أمرهم الله تعالى على لسان نبيه موسى عليه السلام أن يذبحوها، فإذا بهم يسألون عن هذه البقرة، عن ماهيتها، عن طبيعتها، عن لونها. شددوا فشدد الله عليهم، لأن أسئلتهم هذه كانت تنطعا وكانت تشددا. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم. إذن المسألة إذا كانت تنطعا وتشددا فإنها تفضي إلى الهلكة، نسأل الله العافية. واختلافهم على أنبيائهم كان من أسباب هلكتهم أنهم اختلفوا على أنبيائهم فلم يطيعوهم ولم يمتثلوا أمرهم. فالأمة إذن مطالبة بأن تطيع نبيها عليه الصلاة والسلام، أن تلتزم أمره وأن تجتنب نهيه، وأن تجتمع كلمتها على ذلك في كل حال. نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأن يجعلنا من الذين إذا ذكروا تذكروا وإذا وعظوا اتعظوا، فالذكرى تنفع المؤمنين. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.